الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن. سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض. سبحان الله. وهو العزيز الحكيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.